مرحبا، كيف الحال؟ هذا الفيديو علشان revolved chair pose. okay، نعير دقيقة وبحكي لكم كيف نسويها على السريع. okay، ونحن واقفين، شايفين كيف؟ وانا واقفة بس بطعج بهالشكل، كوعي اليسار على جنب الركبة اليمين، نتنفس عادي. من ونحن كمان طعجين ركبنا زي ما انتم ملاحظين يعني. okay، بتقدروا تعينوا لها لدقيقة بس. okay، هلا للجنب الثاني بنعين الدقيقة. okay، نقرب اجرينا جنب بعض ونطعج. كوعنا اليمين على جنب الركبة اليسار وبهالشكل. بتقدروا تعينوا لها بس لدقيقة. شكرا.